সাধারণন্য দোয়া করতে হবে আল্লাহ তাআলা যেন তাদেরকে ক্ষমা করে দেন আল্লাহ তাআলা যেন তাদেরকে এগুলো সব কিছু দেওয়ার মালিক আল্লাহ ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر, أكبر, أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال تعالى فطرة الله التي لا تبدل لخلق الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد الحمد لله نستعينه و ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصلي على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي يا أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأسبهم حيان عثمان وقضاهم علي وفاتمة سيدة نساء أهل الجنة وحمد أسد الله وأسد رسوله اللهم اغفر للعباس وولديه مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فبغضي أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ظل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين যদি এই চ্যানেল নতুন হয়ে থাকেন চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করবেন নোটিফিকেশন বেল বাটন অন করবেন লাইক কমেন্ট শেয়ার করে ইনশাআল্লাহ আসসালামু আলাইকুম রাহমাতুল্লাহ